عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة رقم 388، ولا زلنا مع موضوع النعمة، وقد أشرنا في الحلقة السابقة إلى عاقبة كفران النعمة، ونعطي بعض التفصيلات في عاقبة كفران النعمة. عموما هناك كفران للنعمة، نعمة الهداية، نعمة القرآن. هناك كفران للنعمة العادية اللي هي نعمة الصحة، نعمة الجاه، نعمة المال، نعمة الفراغ، نعمة الثروة بالذات، يعني أن الإنسان ده لا يطغى أن رآه استغنى. يعني إذا شاف نفسه كده أن رآه، شوف بالك التعبير، أن رآه استغنى، إذا فكر نفسه مستغني بماله فبيطغى. هذا الذي يطغى هو كافر للنعمة. الله سبحانه وتعالى يقول يعني في حكم عام: بسم الله الرحمن الرحيم: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وحلوا قومهم دار البوار. بدلوا نعمة الله كفرا. ربنا سبحانه وتعالى أنعم على أهل الخليج بالبترول، فالذي حدث أنهم بدلوا نعمة البترول كفرا. يستخدمون طبعا هذا النفط أو البترودولار في أن يعني يشتروا أسلحة وأن يقتلوا أنفسهم بأنفسهم، وأن يثيروا يعني الفتن، وأن يؤسسوا حمامات دم في كل مكان. وهم الآن يعني صورة فظيعة للكفر بالنعمة. أيضا الله سبحانه وتعالى يعني أنزل القرآن نعمة، ولكن المحمدين وخاصة الوهابيين يكفرون بها وبدلوها إلى أحاديث ضالة إلى آخره. الله سبحانه وتعالى يقول: ألم تر الذين بدلوا نعمة الله كفرا. إيه المقابل؟ وأحلوا قومهم دار البوار. هذا هو الذي نشاهده الآن، أحلوا قومهم دار البوار. وبعدين هذا في الدنيا، في الآخرة جهنم يصلونها وبئس القرار، وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. يعني عمل البخاري وخلقوا شخصية اسمها إله، سموه محمد، وإله سموه علي، وإله سموه الحسين، وإله سموه البخاري، وإله سموه الشافعي، إلى آخره. فقل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. ده يعني أحيانا يأتي بمفهوم تغيير النعمة. يعني ربنا سبحانه وتعالى أعطاهم نعمة ثم غيروها إلى كفر يعني. وربنا سبحانه وتعالى يقول: كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب، ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون الذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. هذه يعني هي الآيات من 52 ل 54 من سورة الأنفال. الله سبحانه وتعالى يعطي نعمة ويعطي للبشر الحرية في أن يكفروا بهذه النعمة أو أن يشكروا بها، وأن يحمدوا ربهم جل وعلا، وأن يعطوا حق النعمة عليهم، إذا كانت هداية، إذا كانت نعمة في الصحة أو في المال أو في الفراغ أو في النفوذ. الذي حدث أن آل فرعون الله سبحانه وتعالى أعطاهم نعمة مصر بما فيها من نيل وما فيها من ثروة وما فيها من جنات وعيون، فبدلوا نعمة الله كفرا، غيروا نعمة الله سبحانه وتعالى كفرا، فكانت العاقبة أن فرعون ونظام حكمه غرقوا في البحر الأحمر. فربنا سبحانه وتعالى يتحدث عن النعمة التي تركوها والتي غيروها بكفرهم. قال سبحانه وتعالى: كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين. يعني الآية من 25 إلى 28 من سورة الدخان. فبالتالي أولئك الذين كفروا بنعمة الله سبحانه وتعالى يعني غرقوا وتركوها لغيرهم، اللي هم بنو إسرائيل. كما يعني شرحنا كثيرا أن بني إسرائيل بعد غرق فرعون ونظام حكمه في البحر الأحمر عادوا إلى مصر، ويعني تمتعوا بخيرها مدة من الزمان. الله سبحانه وتعالى هنا يقول: كداب آل فرعون مرتين في سورة الأنفال، وقال أيضا كداب آل فرعون مرة في سورة آل عمران.
هو يتحدث إلى قريش وإلى من هم على سنة قريش وعلى سنة آل فرعون. فربنا سبحانه وتعالى ضرب مثلا آخر في سورة النحل، مثلا شبيها بقريش الذين أنعم الله عليهم سبحانه وتعالى، يعني بملة إبراهيم التي توارثوها ثم حرفوها كفرا بنعمة الدين الإلهي الهداية، وأنعم الله عليهم بالبيت الحرام، فكفروا بهذا كله. فالله سبحانه وتعالى ضرب لهم مثلا في سورة النحل، قال سبحانه وتعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. طبعا المثل هنا ينطبق قوي على قريش. ربنا سبحانه وتعالى يقول: فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. الله سبحانه وتعالى حين يضرب هذه الأمثال لنا ونحن نقرأ القرآن في حياتنا يعني وقبل أن نموت، فلأجل أن نتعظ. فالقرآن الكريم حين يخص الله سبحانه وتعالى فيه أنباء الأمم السابقة وأنباء الذين كفروا بالنعم وخبرا عن الذين شكروا النعم، إنما يكون هذا عظة لنا، لأن القرآن جاء لينذر من كان حيا وحق القول على الكافرين. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم اللحظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.